زعيم، عندي 50,000، شو تسوي لي بيها؟ حسوي لك اقوى كوكتيل بالعراق، ونبديها بالموز، جوز، الو، اناناس، فراوله، خوخ، هاي مشمش، مانجا، برتقال، حامض، ونختمها في الافوكادو. الافوكادو هذا مو مالنا انا وياك. مال مثقفين. سكيبه ثلج، ونختمها بالعسل. وهسه جهز ويانا اقوى كوكتيل بالعراق. مكسي الزعيم صار جاهز، تعالوا نخلط. طيب. هسه حنصب بسكت اصابع، هسه حنخليه بسكت وراه تفاح، النجمة بالعلم رقناه، وراح نخليها بالعصير. هسه نخليه نوتيلا ونختمها بالفراوله. هذا العصير من الزعيم سعره بس 1000 دينار. ما حد يداريكم بالعصير بس الزعيم. عنوانك وين مصطفى؟ باب معظم الفضل، قابيل الجوال، واعذرونا على التقصير.